صحيتو l'équipe. Lies of P، على بالكم جماعة الخير بلي انا العاب souls-like ما نحبهمش بزاف، هذه على بالكم بها جماعة الخير. mais شنو هي كلعبة جديدة وانا كيوتيوبر لازم ندير لكم فيديو عليها. مفيد خوتي، اللعبة هذه بعثوها لي الحانوت تاع les jeux Select Game Store واللي هما sponsor تاع هذا الفيديو. كي العادة والعوايد جماعة الخير، بلا ما نزيد نطول عليكم بزاف، خلونا نروحوا نشوفوا est-ce que هذه اللعبة سهلة ولا صعبة. حاجة باينة باللي صعيبة خوتي، انا العاب ال souls هادو علاش ما نبغيهمش بزاف جماعة، على بالكم باللي يلعبوا لي على الاعصاب خوتي، ينرفيوني. جدكم كيفاش نكسر بغريطه انا يا خوتي، ضربت يومين عند Select Game Store باش خدموا لي ال X نعاود نكسرها. صح، خلونا نديرو new game. شوف فيبرات المانيطه يا جماعة كيفاه فيبرات، والله غير les jeux هادو ما شبه souls هادو ما خوتي غير يلعبوا على ال moral، لازم لهم الوقت، لازم الواحد يكون برطح مكسل. In honor of the great writer Carlo Collodi. شكون هذا كارلو خوتي؟ Can you hear me? Yes. Oh butterfly، راني نسمع فيك. فراشة، بابيون. Geppetto's puppet. ماريونيت. We need your help. جيبيتو ايدينو. عنده برا تاع الحديد. شغل هذاك اللي بيبي ماي كراي. قطعيتو. واش بدينا direct جماعة؟ مليحة. انا عبالك cinématique تاع السوايع. يدو ولا يدها، مرا هذه ولا راجل خوتي؟ بان لي مرا في ال visage تاعها، بصح في الجسم يبان راجل. ماريونات. هاي ليك جماعة، والله ما على بالي دا مرا ولا راجل. انا على بالكم الالعاب هذوما الجدد ما نحبش نبدا نبسطش عليهم في انترنت ونشوف فيديوهات وكذا، اللي على بالو دا مرا ولا راجل يقول لنا من تحت التعليقات. صح، بسم الله، بدينا direct. ال déplacement، بيفوتيو الكاميرا. Ah, there you are. كانت تحوس عليا. I've been looking all over for قالت لي you. حوست عليك في كاع المناطق. بصح جماعة شنو هذا؟ قطار هذا؟ ها؟ شنو هذه L2 bras gauche؟ باش نضربو به. X interagir مع من؟ واش كاين هنا؟ نشوف غير الخمر هنا، هذا شغل بار ويبان لي قطار هذا يا جماعة. واش كاين؟ شنو هذه؟ I see والسين you تاع touching. امبريلا يا جدك، هاد But my name is Jiminy. شغل Please escort him to the فرفارة. hotel. اسكورتي لا jusqu'à l'hôtel صوفيا. شنو هادي لومبا؟ تلفوها لي خاوتي. Ceinture haute، ceinture basse، objet ceinture، maintenir X. شنو هادي يا جماعة؟ N'ayez pas peur. صح ما عندناش منيو. هاوليك منيو. عندنا les équipements خاوتي، ceinture basse. صح، ومن بعد واش عندنا؟ عندنا l'équipement، عندنا ال sac، عندنا information على ال personnage تاعنا و paramètres. OK، هتشوف ما كاش خريطة عبسة. Take you out of there. Find something that هاك might لازم help. نخرجوك من هنايا. شوف كش عبسة تسحقها، utile، مهمة. كش عبسة نحتاجوها خاوتي. اوه هاو سلاح، سيوفة هادوما، والله غير سيوفة. But the هز هز. streets are not safe. قال لك برا Arm yourself طرقان with one of غير the آمنة. weapons over there. It'll be دير واحد من helpful هاد on your way الأسلحة. to the hotel. تحتاجها في طريقك للهوتل. اصبر اصبر اصبر، شو عبس؟ شنو هذا؟ Sélectionner style de combat، الاول، deuxième، troisième. السيف هذا شباب خوتي قد نحملاوي هذا وشنو؟ وهذايا شنو نشوفو؟ 9 8 11 7 12 5. ايه تسمى كل واحد كيفاه. والله ما على بالي جماعة، نروح ندور الاول وخلاص. ما قال عجبني هذاك السيف، بصح على بالكم باللي السلاح قد ما يكون كبير قد ما يكون ثقيل. Bon عطاونا menu L1 barrer R esquiver R 3 verrouiller cible X sac. وهادي باش نبدلو السلاح، بصح السلاح لحد الساعة عندي واحد برك. روح تشوف وراي الباب. هاي ليك. او ضربت سيدي في ال bras تاعو خوتي، ولا ال bras تاعها. اصبر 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 اصبر. شنو هاد الموتى اللي في الارض؟ شتا راه يطيح خوتي. قلت لكم قطار، هاولي قطار. انا في la gare لا شميتها بلي train. هاو سيد باش يجري. بدويره ارواح هاك دير ويعطيه بوم مت. او نات سيد ارواح تعالى. قلت له الرقاد ديريكت. شنو هذا الدم؟ تشبكت بالدم. هاد الحية الزرقاء وشنو خاوتي؟ هو يا غوا دونتي. شكون اللي هو يهدر؟ وعلى حسب شوفها الطريق راهي من هنا. قلت على Resident Evil يا صاحبي، البلاصة هذه تقول Demon's Souls، تقول Elden Ring، خلطه اللعبة هذه يا جماعه. على كل حال تبان باللي شبه Souls، شبه. Augmentation des nombres. Utiliser un pulsation restaurer. ايه هذه باش تعاود تطلع لنا الدم جماعه. هاي لك مربع هذيك لا من تحت. وعلى حسب باش نشوف من الفوق على اليسار، هذيك الباره تاع الاحمر خوتي هي تاع الدم، وهذيك الخضراء تبان لي تاع l'endurance. Voilà كاين نجرو. وهذيك الزرقاء مانيش عارف، بالك هذيك الزرقاء كيما تاع كريتوس خوتي تاع القوة الضاربه. هاو سيد حبيبنا، روح شو عزيزي، تروح نتكاو عليك، تروح يا استاذ. خوتي شنو هادو، عباد ولا زومبي ولا ماريونات كيما قالوا لنا، شغل مانكا شو تقول poupée يا ابن عمي. هاي حيه زرقاء وناض سيد، ناض ناض ناض، هاك قبل ما تنوض راسك ما تنوض معايا كاع. جماعة على بالكم باللي حكاية قصة اللعبة هذه لازم الواحد يفهم لها، لازم الواحد يبيلدي ال personnage تاعو كدا، ماشي يلعب بركة. ها فيها صوالح هذه يا خوتي. المهم من تحت ما عندنا والو، هنايا عندنا طريق مفتوحه، عندنا باب وعندنا باب. لا لا هذه ماشي باب. شوفوا هذا الباب، قال لك خدام تاع المحطة وعنده المفاتح، صح؟ اسمك شوفوا منا صبر الان كارد. ايه على بالي، ايه قريتها قريتها قريتها. هاو من الفوق سيد، هاو من تحت. ياه ضربني فليشه خويا تاع لوباه، كاين طريق قدامه. هات شو سيو ال garde نتا معاك، سيو مباريولك مليحة شابه الو الجود الواعر. كاين طريق من الفوق، كاين طريق منا. وهاد الطريق يا ترى واش فيها؟ شوف والو. ياه شتو خداع، شتو وين كان مخبي، كان مخبي هنايا مع الحيط جماعة هكذا ويقال علي. يا تعلوبه مزيان شتك. هادي شنو طواليت حاشاكم خوتي؟ ها صبرت تشوف. ايه حاشاكم حاشاكم. خرجتو منا. جيت لهنايا باش حطوا لي انسان خداع. والله يا جماعة غير خلوطه بين Devil May Cry، Demon's Souls، Elden Ring. القصر هذا يفكرني في القصر هذاك تاع رامون سالازار. هاو سيد داير. هاك اش قالوا لي R1 خوتي؟ شنو هاد الخبيط راكم تسمعوا؟ كنت تسمعوا شوف شي واحد يخبط في باب ولا في حيط. لا هاوليك السيد هاو جا لعندنا وتكينا عليه. واني شفت طريق على اليمين وطريق منا. Note passager. قالك si vous trouvez cette la veuillez surtout rester loin de la salle d'attente. Énorme marionnette battra à mort des gens. كاين boss هنا واقيلا. شوف كاين boss هنا خاوتي. شنو صبر؟ غادي باش نديرو ياه. يا هاك. اوه عطاو لي trophée جماعة. قوة ضاربة عطيتو. هات شو انت هاك. باش نعاود لك لازم يكون بظهرو خوتي. يا هاو سيد صح فيه لعبة الخداع هذه ثاني. عندنا حية زرقاء. انا ما نشوف والو. اوه حشيشة خضراء. هز. قول لي واش تلعب ليون كينيدي خوتي؟ حسبت روحك في Resident Evil ولا؟ صح معليش زيد شو هنايا. هذا ماشي طريق. الخبيط هذا ما عرفتش منين يجي. طريق. هذه طريق. Parler de volume, il y a des portes partout. Sont verrouillées par des appareils. ايه تسماك مبلوكين البيبان. قال لك تقدر تحل هذوك البيبان ولا تهبط بالسلوب باش دير raccourci. Catalyseur de fibre. شعر كاع من يصلحوا هاد الصوالح خوتي. فتحت الباب هادية. هاوليك جماعة. شتو خوتي كنت بنحملها ويا جدكم. شتوه. واش نديرو نقابلوه ولا نخرجو من هاد الباب؟ بصح انا منين جيت؟ لا لا. منين جيت؟ دخلت منها يا اخي وطلعت. تبارك لازم نواجهو حبيبنا هذا العملاق. باش راح نواجهو انا هذا يا خوتي؟ شو كتبنا هو؟ لا تشاف. هيا شو حبيت باريلو يا خو خدعني، حبيت باريلو خدعني يا جماعة. شو نعاود لك؟ ما باريتلوش في الوقت المناسب خوتي، ما باريتلوش في الوقت المناسب. رحت نشوف هذاك طلع الدم، هاي طلعت لي شوية. اصبر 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 اصبر، لازم لك contre الخطة انت. روح شوف الله فيك. ما لازم له contre الخطة. شنو هذا؟ خلوني نلعب R2. ايه ما لازم له contre الخطة حبيبنا. روح شوف. ياه ضربت ثلاث خطرات. اهرب. هكذا شبه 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 الواعر. اهرب. ديتنا نفيق le système خاوتي، جبت له رقاد c'est bon. بصح شحال صعيب. عطاني المفتاح، المفتاح تاع الباب الرئيسية هذيك. بصح شحال صعيب يا بن عمي خاوتي. لازمنا التكنيك، لازمنا التكنيك، لازمنا expérience، لازمنا الصوالح، ماشي صدم برك. هو دونتي. ايه c'est bon c'est bon جماعة. يتسمى شوفوا عطانا هذاك المفتاح يا اخي. قالوا لي بلي راهو عند واحد من الخدامين تاع la gare، بصح ما قالوش بلي راهو عند السيد هذاك قد بالحملاوي يا صاحبي. وكانت باب مقبلات هنايا مسكره normalement هنا الفوق. بصح هذيك اللي قالوا لي تقدر تشارجي فيها واقيلا هادية، ما يعاودوش يشارجيو لي هذوك العفايس تاع الدم parce que ولاو les zéros. هادي grande expérience. لا راني غلط خاوتي، لازم له قرايه، لازم لها قرايه اللعبة هذه جماعة. هاني استعملت المفتاح صاحبي، هاني نعرق يا اخي. دي اللعبة عرق. اوه خرجت لبرا. شتيوا في براني هنا guys. I don't know where I am. Place de la gare centrale de Kuwait. شنو قالوا لي ارواح؟ شنو هادي؟ شنو هي الحية هادي؟ Stargazer activated. Utiliser Stargazer for restore. ايه هادي اللي طلعنا الدم. الدم و l'endurance جماعة. Rechargez vos accumulations pulsations. وقال لك كي تموت تعاود تحيا هنايا. ما تنساش بلي ال processus هذا ressuscite également vos ennemis en plus votre pièce. ايه يتسمى كي نموتوا يعاودوا لنا منا، mais شنو يعاودوا يحياو تانيك الاعداء تاعنا، فهمتوا جماعة؟ باش نعاودوا نعبزوا عليها خوتي. هذه Stargazer ولا Gazer ولا مش عارف اسمها. Stargazer. ايه suivant. او قال لك كاين بزاف les marionnettes، كاين بزاف الكوبيات هذوك جماعة. ايه راك تشوف. Récupérer de l'ergo Stargazer. ايه جماعة قالت لك دوك هذاك ماناش قويين باش نواجهوا هذوك الماريونات كامل، لازم نبيلديو ونطلعوا في ال personnage تاعنا، فهمتوا جماعة؟ هاي ليك طلعوا في ال level، لازم هنا وين نبيلديو ال personnage تاعنا خاوتي. Par exemple نطلعوه ال level 10. ال vitalité هذه تاع الدم، ال vigueur، ال capacité، ال mobilité، ال technique، ال progression. حنايا خاوتي نطلعوا شوية في نسبه الدم، نعبزو X واه بهذوك نقط الزروقه هذوك اللي كنا نجيبو فيهم خاوتي، نطلعوا شوية في ال vigueur، فهمتوا العقلية؟ هنا وين بيلديو ال personnage تاعنا جماعة. ولا سبرتشا زيد شو طلع لي في الدم 1400، قعدوا لي 720. خلاصوا دراهمي خاوتي، خلاصوا دراهمي، خلاصوا دراهمي، خلاصوا. وهذه في stockage هنا واش عندنا؟ واش عندنا في ال sac تاعنا؟ الصوالح تاعنا باش نستوكيو واش رانا رافدين. خليتو ما ستوكي والو. المهم فهمتوا يتسمى جماعة Stargazer هذا هو اللي فيه نبيلديو ال personnage تاعنا. هذه هي الحكاية يا جماعة. صح روح شوف bon ونروحوا يمين يسار، هاي خلوطه هنا. شوف حيه زرقاء لهيك، روحوا من لهيك. جايني حبيبنا، روح شو تكاو نتكاو عليك، تهلاو فيك الشطوح كان، تهلاو فيك شوية. وراهي الحية الزرقاء دوك نشوف فيها. اوه سبحان الله disparait. شو عود ميت دخل دار الشر. حبيبنا ازرق من هنايا كاينين زوج. نسمع حيه. لا لا يا سيد. خوتي نسمع حيه على ما الشكر. هادو هما اللي نبلديو بهم ال personnage خوتي. هاد هاي اللي كانت مخبيه. صاي من هيك. من ال côté الاخر. ها؟ شنو هذا كلب؟ يا لطيف! دوبرمان وحشي. كي يقول لكم انا باللي راني حاس روحي في Resident Evil قولوا لي واه. Resident Evil اللي فيها هاد الكلاب هذوما المتوحشين. راني نسمع واحد اخر. هاو ناض. وجماعة شتو النسبة تاع الدم تاعك زادت. ويا جماعة الحالة ماشي الشكر هنايا. لازم نطلعوا ال maximum personnage تاعنا. هاوليك الكلب. هاوليك الكلب. هي واحد الكلب. ماريونيت اخرى. هاو سيد مليك، هاو كلب واحد اخر. بي خلوطه هنايا guys. هاو كلب هاوليك. هاو كلب في العود. شنو هادي؟ ايه ها هايلي. شغل combo، شغل combo جماعة. شابه اللقطة هادي. هاي حيه زرقاء. Journal de quête رقم 183. هز لي تشو هادي. ومنا مانيش نشوف طريق guys، منا لا. راني نشوف الماريونات هادية. راني نشوف الجماعة أيضا دروج منا يهبطوا ودروج يطلعوا. هذا واش راني نشوف. وماريونات الفوق. هاي لي. حبيت نعاود له قوة الضريبة هذيك تاع من قبل ما عرفتش. كاع كش درتها انا نسيت. بحال شو الباب مسكرة مغلوقة. خدعني والله ما شفتو. علاه يا وليد خالتي علاه والله ما شفتك. طلع الدم. صح عزيز. Catalyseur. انا طلعت déjà 1306 خوتي. مليحة. وكاين دروج، كاين حبيبنا هاوليك. شفتك غير ما تكوفش روحك تلعبها راقد parce que شفتك. كاين طريق منا. شكش خداع هنا بن خداع. كاين باب مسكرة. معليش الشتا راه يطيح وما حبش تحبس. طاح النو جماعة. تسمى قعدت لنا. هاوليك شتا وراهو. تسمى هاد الدروج هما هاد الدروج نفس الشيء. هاوليك. هاي هذه اللي حبيت نديرها الساعة. طرطقتو. يا هاو عنده فليشات كيما هذاك الاول. هاوليك جماعة. لا يخبط في الباب. انت اللي عنده فليشات. ما ماتش والله. حطيتو مات يا خاوتي، حطيتو مات. Bras gauche هذا يصلح زعما شوية كنضربو به. تا كان ما دار لنا ما بياس. يا كلب، اي واحد الكلب مت. كلب حديدي هذا يا جماعة، شتاه خدم بالحديد. لا والو صح. يمين يسار. بحر هنا 1500. سبحان ماريونيت. انا ما نقدرش نجوا. سارة شنو بدا ديك الحية الزرقاء. شو حبيبنا. Attaque puissante. Attaque furieuse بالاحمر هذاك كيما تاع God of War جماعة. قال لك ما تقدرش تسكيفيها ما تقدر تكارديها. وكيف نديروا له مالا باش نتكاو عليه؟ تاع الحبايب هذا. لا شعره حصلنا. شعري حصلنا. يا خلاص موت يا الرهج. وحشي مطيح لي قدام خوتي. باريت ما تباريت بظهرك انت ثاني. قلع له، قلع له حمراء. جماعة لازم له هذا هديه. ايوه قلع له، ما قعدلوش، ما قعدلوش جماعة، انا تكيت عليه. ايوه بصح طيح لي قاع الدم وكلالي كلش يا خو، كلالي كلش guys، يا guys يا الشبيبة يا الحبايب، طيح لي كاع الدم. كاين طريق منا بصح اكتشفوا منا واش كاين قبل، ما كان حد شي والو. Destination Hotel Crate. جماعة الدم ماهوش يشكر، دوك نموت. حتى ساعة مازال ما متش، لازم نضربو هدايا. ايوا عطاو لي قطرة دم. شو السيد؟ شتوه؟ هذا هو اللي عنده الفلايش. بالك موراك يا سيد، ما عندوش راس. سيد ما عندوش راس خاوتي. اروح اروح اروح، شوف parce que السيد هو يتيري مليك بالفلايش. اروح نعتلك. يا هاك هاك حبيبي هاك. طلعوا هكذا الدم، لازم الواحد يلعب بدماغه خاوتي، ماشي يصدم برك. ورا السيد هذاك هاولي مازال ملي هيك، ها نتكاو عليه، نهزو هاد الزرقاء. عباك الله. دوك هذاك نكملو، est-ce que قباله est-ce que يمين. خالوطه شحال نكره طرقان بزاف هكذا يا جماعة. مليحة سباك باش ندو الزرقاء. Attaque descendante R1 و R2 en chutant. علاه كاين كش واحد هنا؟ Oui واه. كلب خوتي، كلب ماريونيت. زيد شوف. تما كان جيت منا وطلعت من هيك، صح شابه واعرة. نفهم ال système خوتي. بصح دوك هذيك est-ce que منا. هاي ليك تاع مقبل، هذه شتها مقبل 1961. بصح هذا outil جماعة، outil de réparation. كنعاودو نتلاقاو هذاك Stargazer ولا نسيت واسمو، باش ما نزيدو نبيلديو شوية في الشخصية تاعنا. او استاذ واحد اخر وحبيبنا بلا راس بلا دماغ، واحد اخر بلا راس ولا بلا دماغ. كاينه منا هبطه، كاينه من هيك طلعه. وين نروحو خوتي؟ كاين هنا كلب، كاين كلب، كلب حديدي متوحش. C'est bon bon منا والو. سباك هكذا نعاودو نطلعو، تبعو المنطق جماعة. هذا يبان لعبه Souls، ماشي غير شبه Souls. كاينه منا هاي ليك Stargazer جماعة، شفتوها؟ وكاينه منا باب. خوتي شو رايكم؟ سبقوا في Stargazer هذا. قتلو قبل. يا شكون هذا؟ جعفر هذا بائع ويبان لي هذا. جعفر خوتي بائع. ولا نضربو مسكين. Festival. إيه بيع لي، واش تبيع لي؟ واش تبيع لي؟ واش عندك؟ واش عندك يا عمي جعفر؟ Accumulateur à lancer، abrasif de décharge، سلاح سلاح سلاح. اها ما عليك حتى عفسه تصلح يا صاحبي، كش ما نبيعوا لك. انت مانيش عارف واش يصلحوا هذوما خاوتي، خلي ما نبيعوا له ما نشروا له حتى وين نفهموا مليح اللعبة. ولكن استعملوا Stargazer parce que عندي 2131 نقطة وما نطلبش اذا متنا يعاودوا لنا منا، فهمتوا الكود جماعة؟ رحت شوف استعمل، يا ربي برك ما نقدر نزيد في ال level. ما نقدرش. نقدر 12 13 في ال vitality، نزيدو 12 788، نزيدو vigueur. هذه واش تصلح جماعة؟ L'endurance légion point placement regain de garde PV regain de garde l'endurance. ما عندي ما ندير بها انا خاوتي. زيد لي vitality، لي vitality حبيبي. خلاص خلاصو دراهمي، خلاصو دراهمي وخلاصو دراهمي. OK mon ami، دوكا est-ce que نكملو منا يا شبيبة. راني نشوف فيها طريق رئيسية هذه ولا نرجعوا؟ هاي ليك خليتها مورايا، ولا نرجعوا لهذا الباب. هذا الباب تبان لي خوتي raccourci باش نعاودو نولو لكش منطقة كنا فيها normalement. بان لي جيت منا خاوتي ولقيت هذا الباب يا اخي كانت مغلوقه، الله اعلم كي دخلت يدي ضربتني électricité دا شفيتو مليح. صبرت بصح ما كاش حبيبنا هذا. ولا لا لا كي sauvegardé قال لك يعاودوا يحياو. كي استعملت هذاك Stargazer. ايه هاوليك السيد اللي عم بالي عنده فلايش. جيت منا جماعة جيت. هذه لعبة Souls direct خوتي parce que ما قدرناش ما نخيروا مستوى الصعوبة. سماك تبان لي c'est que لعبة Souls. صح. Bon جماعة تبان لي بلي نحبسو هنايا في هذا الفيديو. تبان لي نحبسو هنايا وين sauvegardينا خوتي. المهم شبيبة انا بانت لي لعبة vraiment واش راح نقول لكم، ما نقول لكمش عجبتني بزاف بزاف، واحد ما يزيدش عليها خوتي، mais تبان لي مقبولة، ولكن انا style هادو مثلا الالعاب خوتي شوية شوية ما نكذبش عليكم، surtout هنا في اليوتيوب بالك كي نلعبها وحدي كيما Elden Ring نكسر معاها ن progresser معاها نروح معاها بعيد نقعد لها مليح راسي تعجبني. Sinon هكذا لازم لي شوية وقت خوتي باش نفهم مليح، انا بديت نفهم واش لازم الصوالح هكذا، mais لحد الساعة لا باس، لعبه لا باس بها خوتي. المهم جماعة الخير انا وصلنا لنهاية الفيديو، واذا عجبتكم هذه اللعبة وحبيتوا ال part 2 قولوا لي من تحت في التعليقات هكذا خوتي. المهم جماعة الخير ما بقى لي غير نقول لكم نعاودوا نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، وتهلاو في روحتكم، peace.